هذا يوسف مو يوسف؟ اي والله يوسف المشتاق ليه، حبيبي يوسف. اعرفك تعرفني انت، خاطر تجي تصيح علي وتشبقني وانت ويا مرخص لك تشبقني. حكاية 50,000، روح اشتري بيه الملابس وغير. شنو السالفة اخوي يوسف؟ قربتك الفلوس وما عرفتني؟ انا صديقك خالد، انا ما جاي استعطي من عندك فلوس. مع الاسف عليك يا اخوي، ترى الفلوس تغير النفوس. غير ملابسك، تروح اشتري لك شيء. اعرفك تعرفني. مع الاسف عليك اخوي يوسف، غيرك الفلوس علي وانا صديقك وحزام ظهرك. مع الاسف عليك يا اخوي يوسف.